السلام عليكم، أنا خديجة وهذا عالمي. أحبتي في الله، أسعد الله أوقاتكم أينما كنتم. إذا كنتم أول مرة تدخلون القناة لا تنسوا الضغط على الإعجاب والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس حتى يصلكم كل جديد. نواصل أحبتي دائما مع هذا الكتاب الرائع في آخر جزء له، كتاب كوني صحابية. لكن قبل ذلك أنصحكم بالاستماع إلى الأجزاء السابقة ففيها من الخير الكثير. تاسعا، الزواج والمسطرة. يظن البعض أن هناك شخصيات مثالية ورائعة ومتدينة لا يوجد فيها ما يحيد عن خط المسطرة. هي تريده شابا رائعا أشد منها التزاما، يأخذ بيدها للجنة، لا يخطئ أبدا، يغض بصره ولا يذنب، طوال النهار يرتل القرآن وطوال الليل قائم يصلي، وفي نفس الوقت يعمل وينجح وينفق عليها بسخاء. هو يريدها أشد منه تدينا، يتقلب في فراشه ليلا فيراها قائمة تصلي، لا تغضب لا تحزن، وفي نفس الوقت جميلة الجميلات، حافظة للقرآن، دارسة للعلم الشرعي، وتسقيه للأبناء بالملعقة. لا بد أن تكون هكذا لأنها هي التي ستربي. مهلا، لماذا تنتظر أن يأخذ بيدك أحد ما؟ لماذا لا تتحمل أنت المسؤولية؟ قم بنفسك. التدين والالتزام والقرب من الله لا يقاس بالمسطرة، ولا يوجد شخص مثالي 100%. نحن لسنا أناسا آليين مبرمجين على الطاعة لنكررها بانتظام. الخشوع ليس زرا تضغط عليه فتشعر به، وحلاوة الإيمان لا تحفظ في علب. لا ترفعوا سقف التطلعات إلى عنان السماء، ولا تبالغوا في مواصفات فارس الأحلام وفتاة الحلم الجميل. تقبلوا من الآن أن من سترتبطون به سيخطئ ربما، أو يقصر أحيانا، سيستيقظ مرة بل مرات قبل وقت الفجر، فلا تنهاري. وهي ستتعب من خدمتك وخدمة أولادكما، وربما تترك قراءة وردها أحيانا، فلا تصدم فيها. هناك أشياء أساسية تمسك بها. حاور من أمامك لتعرفه كإنسان وليس كملاك. اطرح حلمك بين يديه وتأمل رد فعله، واستمع له. تجاوز عن بعض المقاييس البسيطة طالما أن معظمه حسن. ابحثوا عن الأخلاق وخذوا الطباع في الاعتبار. أحيانا يصطدم الطبع السيء بقواعد الالتزام التي تبحث عنها، فتجد زوجة مثقفة علميا وشرعيا ربما، لكنها عنيدة وصوتها عال، وفي كل نقاش تقف ندا لزوجها ولا تحترمه، فيكره الحديث معها رغم أنها ذكية جدا. بيتهما غير ساكن، فكيف سيسكن الصغار؟ وتجد أخرى لا تحفظ إلا الفاتحة وقصار الصور، لكنها تجيد الإنصات لزوجها وتريحه وتشعره أنه أميرها الوحيد. فتعم السكينة ويهدأ البيت ويتهيأ الصغار لاستقبال أصول التربية منهما ومن المجتمع والمسجد، لأنهم ببساطة في عش هادئ. وأحيانا يكون الزوج فظا غليظا، أو يستخف برأي زوجته، أو يضربها رغم أنه أمام الجميع رائع ومتدين ويصلي. وتجد غيره ليس فقيها لكنه رحيم يحسن لزوجته. التقييم ليس بالمسطرة. خذ من أمامك بكل ما فيه، واعلم أنه بشر مثلك، وكما أنك لست دائما مثاليا، وتخطئ وتقصر وتذنب. لا تطالبه بالمثالية، ولا تطيل البحث عن نماذج خيالية لم تولد بعد، ولا تقعوا في الفخ فتحكموا فقط بالمظاهر فتصطدمون بالواقع وتتألمون. نحن لا نعرف من منا سبق الآخر بهمته، ومن منا أخلص في آية واحدة فسبق الجميع. أسأل الله أن يرزق كلا منكم بنصف آخر تقر عينه به في الدارين إن شاء الله. عاشرا، غروب الخواطر. تضيق أحيانا، فنظن أن كل النور هرب من حولنا ومن أنفسنا ومن الشقوق الساكنة على جدران بيوتنا القديمة التي عتقتها قطرات الندى في وطني وكل وطن من الأوطان التي تسكن فؤادي، وتغادر خطواتنا بخنوع ذرات التراب الساكنة تحت أقدامنا والتي تثاقلت من فرط الركض خلف بقايا الأمل. نصاب أحيانا بغيبوبة من كثرة طرق الأيام على رؤوسنا،
فتنهار الأفكار وتتشابك الخواطر وتلتصق الذكريات وتتمزق الصور وتبتل أحيانا بالدموع وأحيانا بالدماء. لا أدري كيف تجاهد تلك الأم العبرات، كيف تحدثنا عن قطعة منها غابت، وكيف ما زالت تسير على مساحات الأمل الممدودة، ومن أين انسكبت على قلبها السكينة. يبرق في عينيها الحنان كبريق اللجين، ويرق صوتها وهي تناديه وهي تحكيه وتهدهده وهي تنعيه، ثم تحلق في أوجاعها عندما تغيب عنها، وتتقرح عينها شوقا لحضنه ولرائحته ولرنة صوته المكتوم على صدرها وهي ترقيه. وننساها، يا لنا من قساة ويا لها من أيام قاسية. ويأتي الصباح فأنسى كل شيء، أبحث عن بقعة نور فلا أجدها إلا عندما أذكره سبحانه. يا رجائي يا الله، أهيم شوقا لرحمة تنتشلني من غفلتي قبل أن أغرق في غيبوبة التسويف. أشتاق لصفحة جديدة من الحياة بيضاء كالثلج، نقية كماء المطر الطاهر، لم تلوثها أنفاس البشر. أطرافي تشتاق للصلاة، خذني إليك وخذنا إليك. ما زلت أتعثر وما زالت قدماي تشكوني لنفسي من تقصيري، وما زلت أتهيب صعود جبال الصبر بحثا عن كهوف الطاعات الزكية، وما زلت أتوه من اختلاف العلامات وشعث المسافات. أتخبط في ظلمة الليالي ويلفني الشوق للجنة، فأتوشح بحسن ظني بك وأهدهد قلبي الخائف ببشريات كتابك. أشتاق لسماع أنفاس السحر الخاشعة وصوت أصحاب الفجر وهم يسيرون في ظلمات الليالي بأمان، وعلى جبينهم يحن ضوء القمر. أشتاق لرؤية الفراشات المتوشحات بالطهر تطرن بأمان وعزة فوق الرؤوس، مستترات في ثبات. وبعد غروب خواطري تشرق الشمس بكل ما فيها من عزة وجمال فتبهرني، ترتفع فوق كل شيء، لا تلتفت، لا تتعثر ولا تعتذر، ولا تتحجج بالظلمات السابقة، ولا تعيقها السحابات العكرة، ولا تخنقها زخات المطر. تقوم بدورها ولا تكف عن العطاء والعمل. أي عزيمة تلك وأي أمل! ألا تتعبين من هذا العطاء المستمر يا صاحبة الجلالة؟ سبحان من وهبك كل هذا الحب وأغدق عليك من رحمته وجعلك مشرقة بحلة من النور الشاهق تشرئب الأعناق لتنعم بنوره كل يوم. سبحانه. اغتسلوا من الأنين واهتفوا بالدعاء وتمتموا بالرجاء، وعودوا لصلاتكم وأصلحوا أنفسكم، ولا تهنوا ولا تحزنوا، وكونوا هناك على أطراف ظلمة الماضي وراقبوه وهو يتقلص ويهرب من الثقوب. وافرحوا، فالشمس الجميلة ستشرق بفضله غدا ويغمرنا الأمان. حبيبتي في الله، تعودنا أن نراجع ما نكتبه فنجد أخطاء كثيرة وربما لا تعجبنا الفكرة، فنمحو كلمات ونمزق أوراقا ونحاول مرة أخرى، وأحيانا نمر فوق الخطأ فنشطب عليه وتظل العلامة فنتذكر ولا نكرر نفس الخطأ. ولكننا عندما ننهي فقرة لا بد أن نضع في نهايتها نقطة ونعود ونبدأ من جديد من أول السطر، بداية جديدة ومساحة أوسع وفرصة أخرى أفضل. ولكن متى نضع النقطة ومن أي سطر سنبدأ؟ وهكذا حياتنا مجموعة من الأحداث والكثير من الأفعال والأقوال والمواقف والأشخاص. هناك المفسدون لا بد أن نمحوهم تماما ونزيلهم من طريقنا، فكل صديق سوء لا بد أن نرحل عنه قبل أن يفسد ما نحاول أن نصلحه، وكل ذنب أذنبناه لا بد أن نتطهر منه حتى لا يهدم النفس المطمئنة التي نسعى إليها، ولنضع نقطة. وهناك الحاقدون فلتضعهم بين قوسين،
تتجاهلهم وتبتعد عنهم وتعاملهم كجملة اعتراضية لا محل لها من الإعراب، ولا تتأمل فيهم وتراقبهم حتى لا تنشغل بهم عن ما هو أهم. وهناك الرائعون الذين أضافوا إلينا لمسة ساحرة في كل لحظة تواصلنا معهم، فلنبحث عنهم ونخط تحتهم خطا أحمر. وهناك الأصفياء الأنقياء الطاهرون من أحبونا بصدق في الله ولله، إن وجدونا على خير شجعونا، وإن أخطأنا نصحونا، وإن سقطنا حملونا، وإن أسأنا تحملونا. نرى وجوههم فنذكر الله وكأنهم تسبيحة، نتركهم فيلاحقونا بالدعاء. اللقاء بهم يزيد الإيمان ويرفع الهمة، والغياب عنهم يشعرنا بغربة فنجد وجعا خفيفا في الصدر لا يخلو من لذة، لأنه وجع الشوق إلى الأحباب في الله وصحبة الخير. أولئك لا تكفيهم الخطوط ولن تعبر عنهم الكلمات، فلنضعهم في إطار خاص ونخصص لهم بطاقة حب، ونحملهم في ركن قريب تحتويه قلوبنا وتحفظه أفئدتنا. ولا بد أن نحرر لهم من آن لآخر فراشات الدعاء فتصوب أجنحتها نحو السماء بصدق، فتعرف الطريق وتحلق محملة بالحب والرجاء لرب كريم، وتستجاب الدعوات. أن يجمعنا الله بهم في أعلى الجنات. مزقوا الأوراق واشطبوا على الأخطاء، وضعوا نهاية لكل الذنوب ولملموها من هنا وهناك، فالله من كرمه منحنا فرصة عظيمة لبداية جديدة، عندما أصبحت كل سيئة تتوب عنها تقلب لحسنة، فتقلب برحمته صفحاتنا إلى مساحات بيضاء، ولنبدأ من جديد نقطة ومن أول السطر. ولتبحث كل واحدة منكن عن صحبة خير تعينها على الخير وطاعة الله، صحبة كحبات اللؤلؤ البيضاء النقية تجتمع دائما معا لتكون عقدا ثمينا غاليا لا يباع ولا يشترى، لكنه بلا شك لن ينفرط أبدا. بقلم الفقيرة إلى الله دكتورة حنان لاشين أم البنين. هنا أحبتي في الله ننهي هذا الكتاب الرائع للكاتبة المتألقة حنان لاشين. ألتقي بكم بعون الله تعالى مع كتاب آخر وعنوان جديد غدا إن شاء الله، في أمان الله وسلام.